يا سلام، هذا الجو عن جد بده شغله الواحد يتبرد عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. كأنه صوت الجوال برن ولا ايش؟ والله الجوال برن. الو. إيه والله بابا كاين بالمطبخ، بدي اروح اشوفه ايش بقى ياكل. ايش بقى ياكل؟ ايش بقى ياكل؟ إيه عصير، وبيقول للناس وبيشرب من دوننا، مش قربناش. ماشي بابا، ماشي يا بابا، بتشرب عصير من دوني وبتحكي ليه؟ يلا يا سيدي، ماشي ماشي، بشوفك بانتظارك ان شاء الله. يلا حبيبي حبيبي، سلامات، تحياتنا، مع السلامة مع السلامة، الله معك، مع السلامة. هي مين شرب كاس العصير؟ اكيد نشأت، بيعملش العمايل هذه الا نشأت، نشأت. إيه والله بابا عرف انه انا شرب العصير. ايش يا استاذ نشأت؟ شرب العصير، شرب العصير اللي صبيته لي. ما انت يا بابا بتشرب عصير لحالك وبتقول لنا. بشرب عصير وبحكي لكم ايش، خذ اشربها، ها صحتين وعافيه. بس امسك هاي، بدي اعطيك شوية، بدي اعطيك مصاري، امسك هاي 5 شيكل، بتروح على الدكان هلقيت زي البرد، بدي اتصل انا على عمو تبع الدكانة اقول له شو بديك، ماشي؟ يلا اجري اجري طير، ما تطولش، ماشي؟ يلا يا بابا، يلا على السريع على السريع. مرح وينك انت؟ انا يا بابا هيني. وينك يا بابا طول اليوم لا شفتك ولا حاجة؟ بمشط. طول اليوم بتمشطي يعني؟ بلعب. يما يما كيف الدنيا شوب، كل اشي بابا بخليني انا اللي اروح على الطلبات، بس بخلي ما اروح احضر. لا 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 لا. إيه حمار، والله انا كثير نفسي كنت من الحمار. والله بابا بدل ما يبعتني على الدكانة واروح ماشي، بدي اخذ الحمار واجيب كل الطلبات فيه. yes خليني اروح اخذ. يا سلام على الحمار، والله انا شايف على الحمار. والله هذا نشأت جايب حمار، من وين جايب الحمار؟ بدي اروح اشوفه. خليك هان، بدي اروح اجيب لك اكل وماي، ما تتحركش من مكانك، فاهم؟ من وين جايب هالحمار؟ والله لقيته يا وسام بالشارع وحيد لحاله ولا فيش له اصحاب، وجبته من كتر لبابا ببعتني ماشي على الدكانة، جبته اوصل كل الطلبات عليه. والله حلو كثير كثير هالحمار. ايش رايك اعطيك 2 شيكل وتعطينا عليه شوط؟ ايش؟ 2 شيكل؟ والله فكرة، بربح مصاري. تعال خذ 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 خذ، بس ما تطولش، 5 دقايق وبتجي. ها طيب طيب ما تخافش. يلا حا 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 يلا. هي استنى استنى، بدك تضحك علي انت، وين مصاري؟ والله نسيت اعطيك، تعال خذ خذ. بدك تضحك علي؟ يلا هاي 5 دقايق وجاي، يلا جيا. انا حكيت لك ما تطولش. طيب. يا سلام عيني والله بدنا 2 شيكل وحياة الله حلوات. نعمة. هي والله وسام الحمار، من وين جايب هالحمار؟ هي هاي فتى، تعال فتى اركب، هاي حمار هاي حمار. ايه من وين جايب هالحمار يا وسام؟ والله تأجرته من نشأت بن عم ابو نشأت. اي والله حلو هالحمار، والله نفسي اخذ لي على شوط. طب تعال بدك شوط معايا على نشأت تاخده منه ب2 شيكل بس. عن جد ب2 شيكل؟ طب تعال فرجيني وين، تعال. طب تعال اركب معايا اوديك عليه، تعال تعال. عن جد؟ يلا اركب. هاي انا اجرتك اياه لحالك، ليش راكبين انتوا اياه الاثنين؟ مني. ايش ايش؟ انا استاجرته منك لحالي، بس انا ركبت فتحي عليه عشان يجي يستاجره منك. اذا هيك بهمش، بس قلت له ب 2 شيكل. هاي جاب لك 2 شيكل بدي اعطيك. خذ خذ هات 2 شيكل اعطيك، خذ. يلا هات 2 شيكل، والله صار هالقد صار معي 4 شيكل. بس نادولي ناس يستأجروا مني، بس مش انت زي صاحبك ضلك ساعة، اذا ساعة باخذ منك كثير. لا ماشي مش راح اطول. ها يلا ها ها. زبون يستأجروا منك كيف وانا معك؟ حلو حلو يا وسام، هيك بدي اياك كل يوم، بس جيب لي زباين كثير وقول لهم 3 شيكل، انت بتاخذ شيكل وانا باخذ 2. خلص ولا يهمك، هلقيت بروح اجيب لك زباين كمان. برافو عليك يا وسام، برافو والله انك شاطر، والله حوش كثير وصار كثير. يا سلام. هذا طول طول واضح ما هالحمار ليكون سارقه، بس يا رب ما يكون سارقه يا رب. يلا يلا نشأت، هاي جبت لك اخويا، نفسي يركب على الحمار. انا ايش بدي باخوك؟ كله اللي جبت لي اياه سارق الحمار. ايش بتقول سارق الحمار؟ طب خلي اخويا عندك وهيني جايك، بدي اروح اجيبه. كل غالي انقر انقر، ايوه انقر. ايش يا فتحي وين الحمار لك ساعتين ماخذه؟ إيه والله لسه بكتب فيه يا وسام، والله جعان. طب تعال وديه لصاحبه فضحنا. هاتوا يلا امشي. وديه. ها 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 ها. هي هي ما جاجو. ها وين وين كل هذا؟ لقيت بدي مصاري منك كوب. والله انا تاخرت عشان كنت اطالع في الحمار كميت من الجوع. بدك تضحك علي مفكرني انا اهبل؟ هذه المرة ما اشيلك اياه، اما المرة الثانية بديش اشيلك اياه، بتديني مصاري كيف؟ خلص انا منه، تعال بدي اركب اخويا انا. تعال تعال تعال. يلا هاتوا. تعال. يلا تعال. ما تخافش، يلا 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 اركب اركب. إيه. يلا امشي امشي يلا. هي هي يلا محلى. هي هي هي. ها ها. ايش كيف اخوك انبسط؟ شيش شيش شيش. والله اخويا انبسط كثير. يلا انزل عشان بدي اروح الحمار. انزل يا تيمور انزل. يلا اركب يلا اركب اركب. يلا يلا خذ. يلا ايش ايش بخليك كان بدي اروح انادي بابا وجايلك، فاهم؟ مراح البسها جعانة شكلها، شايفة؟ جعانة، روح حطيها الاكل، اجري. سامعة؟ سامعة ولا متهيألي؟ والله كأنه قاعد معنا في الدار الحمار. يلا اجري اجري حطي الاكل بسرعة، اجري. اجري. بابا بابا بابا. يا ساتر مالك يا بابا مالك؟ أنا جبت حمار. حمار عن جد؟ حمار عن جد. من وين جبته؟ لقيته يا بابا وحيد بالشارع لحاله. ايش بتحكي انت؟ بتحكي رسمي ولا بتتهابل علي؟ واح يا بابا بحكي لك رسمي. يا بابا الحمار اللي سمعناه عمال هو. الحمار اللي سمعناه عمال هذا في دارنا؟ جايب الحمار على الدار يا نشأة؟ يا ويلي ايش اعمل فيه؟ قوم قوم شوفه، قوم اجري اجري. وينه حمار؟ إيه؟ بابا ركبني. والله حمار. بابا ركبني. ايش ركبك؟ طب استنى انا بشوف، استنى. ارفع ارفع ارفع. يا الله والله حمار عن جد. طب استنى استنى استنى، تعال طلع برا، تعال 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 يلا تعال تعال تعال. اي انا انا نعم. ايش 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 ايش. استنى يا بابا استنى. سمعت انكم بتأجروا حمير. بنأجر حمير؟ يا بابا بنأجر حمير، بتطلع كم جمعة؟ ورجيني. wow كل هدول مجمع؟ بتحكي انت جد ولا بتكذب علي؟ wow طيب مصاري سيب ما حدش دليلي. هلا استنوا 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 استنوا. يا عم احنا بنأجر حمير، قد ايش بدك اياه؟ بدي اياه بساعة. قديش بدي اجر الساعة؟ بدك اياه ساعة؟ اوبا قد ما بدك يا عمو، قد ما بدك، اللي بدك اياه. انا مش معي غير 10 شيكل. يا عمو 10 شيكل، هات هات يا عمو هات. ايش يا بابا 10 شيكل؟ 10 شيكل يا بابا، 10 شيكل. هات هات 10 شيكل. بديش 10 شيكل، راح اجيب 20 شيكل اذا ساعة. 20 شيكل الساعة؟ عن جد بتحكي؟ يعني هذا بيربح الحمار خلص خلص يا عمو، احنا بنأجره ب 20 شيكل الساعة. خلص بروح ادبر هال 20 شيكل وبس. يا حبيبي 20 شيكل، يلا روح روح. ايوه والله برافو عليك، ولك بس كان كسبناها 10 شيكل بلاش ما يجيش. بابا ركبني ركبني. سيب المصاري، انت لك ساعة بتمدي ايدك بجيبتك بدك تاخذ المصاري. بابا ركبني. والله الحمار حلو فخم. بابا ركبني. ايش ركبه؟ طب استنوا ها، يلا ها، يعني بدك تاخذ فينا شوط؟ طب تعالوا ها، استنى استنى يا مرح، بدي اركب انا بعدين بركبك انت. يلا ها، واحد. من اول مرة. بلاش يكون بيرفص الحمار هذا، اوعك يكون بيرفص. برفصش؟ خل مرح بالاول. انا ومرح ورايا. يلا ها، ها. أوب. هيش هيش هيش، يلا هاتي هاتي، تعالوا ورايا. أوب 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 أوب. يا سلام محلاه. يلا سيب سيب اروح. يعني بتعرف السوق وانت ها؟ طب يلا ها. صباح الهرم يا اخوانا.